السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ مزيان؟ صحيحتكم مزيانه؟ عواشركم مبروكه، ان شاء الله تصوموا هاد الشهر بالصحة والسلامة باش ما تتمناو، والله يخليكم ليا يا ربي، والله يسهل عليكم، والله يعاونكم يا رب يا رب. تنطلب من القلب ديالي الله يسهل عليكم والله يعاونكم، وعواشركم مبروكه. دابا جيت معكم ان شاء الله ندير شوية ديال الشباكيه، غندير غدير ديالها. انا الشباكيه ديالي اللي تنصوب ديما قديمة ديالي تنصوب. عندي اللوز كاس كيلو ونص، نقول لك العبار ديال كيلو ونص، كاس ونص ديال اللوز، طحنتو غربلتو خضر ما نتقليوش. عندي النافع وحبة حلاوة مخلطاهم بعبار مخلطاهم. دابا غندير جوج معالق كبار ديال النافع وحبة حلاوة، وهذا جلجلان تندير جوج كيسان ديما عندي، هذا تيكون خاصو يكون زايد. جلجلان جوج كيسان طحنتو خضر غربلتو. عندي الخل 3 معالق كبار ديال الخل. عندي خميره، كاس ديال المزهر فيه زعفران شعره هو، كاس ديال زيت العود بوحدو، كاس ديال زيت العود بوحدو، كاس ديال الزيت الرومي، نص كاس ديال الزيت الرومية ونص كاس ونص ديال الزبدة دايبه. هذا سميتو باش نرشو، خليت شوية باش نرش شباكيه. بيض، هذا الحمر ديال البيض الاحمر بوحدو، ما نديرش الاخر، ما نديرش كلها تترغوي ليا في الزيت، تترغوي ليا الا درت كلشي تتبقى ترغوي. ندير غير الصفر. كيلو ونص ديال الطحين غربل، كيلو ونص. ما تنديرش المسكه الحرة، ما تنديرهاش، تتنشف الحلوة في الاخر لا بقات تتنشف. الكوزه اصلا ما تنديرهاش حتى هي. هادشي اللي كاين معكم، وشوية غادي نرجع معكم ان شاء الله. بسم الله. معلقه ديال العسل، خميره، هادشي اللي كاين. بسم الله. خلطوا هادشي مزيان، يتخلط هادشي مزيان. ودرت واحد نص معلقه ديال السمن، درتها مع الزبدة، نص معلقه صغيرة ديال السمن مع الزبدة دابت معاها، كتعطي حتى هي واحد المذاق زويون. المهم هادشي هذا هو المقادير، هو هذا هو قلت لكم المقادير هما هادو، درتهم كلشي هادشي اللي تندير انايا. والطحين هو كيلو ونص ديال الطحين. وان شاء الله ملي نعجنها ان شاء الله نولي معكم. انا عجنت هذا، كملت هاد العجينه، دلكتها. دابا غادي نديرها في الميكا، في البلاستيك، ونخليها بلاتي شوية ترتاح عاد نخدمها. كنديرها قاصحة بزاف، عرفتي، قاصحة قاصحه. دابا الشباكيه راه كلشي تيصاوب الشباكيه، حتى شي واحد ما تيصاوبش، كلشي تيصاوب. هاد الانسان الطريقة ديالو، كل واحد وطريقته عاوتاني، كل واحد وشباكيته. بحال هكا نديرها في هاد السلوفان، ها نديرها دابا خليها تطلق شوية، نبدا نقرص ان شاء الله نكون معكم ان شاء الله. نوريكم القطع ديال التقطاع. انا قطعتها خصها تكون رقيقه بزاف. رقيقه بزاف باش تجي شباكيه. خليتيها غليظة غادي تشرب لك غير العسل وتبقى هكاك خضرة من الداخل. بسم الله، 1 2 3 4 5 تنقطع، 5 تنقطع شباكيتي. نقلب هذه تندير هذه بحال هكا، ها الورده ها هي تتشوفوا فيها نتوما. ورده عندي سهلة ودغيا. واحد جوج ثلاثة أربعة، 1 2 3 4. أنا تنبغي نديرها صغيورة شوية مزيان، كنديرها صغيورة بحال هكا. نديرها صغيورة. واحد جوج ثلاثة أربعة. الشباكية ديروها صغيورة تكون زوينة وتجي مقادة. هانتوما هاد الوردة يعني 1 2 3 4، 1 2 3 4. ها الوردة ديالي، شوفوا كي دايرة كي تجي. ثم ها هي الورده ديالي. انا رجعت معكم وتنقلي فيها دابا. هانتوما بسم الله، الشباكيه ديالنا تتقلى طويتها وتنقلي فيها دابا. درتو في العسل، العسل صوبتو راسي، تا هو صوبتو راسي. انا معكم دابا، ولا ان شاء الله غادي تكمل غنوري لكم. سمحوا لي. الشباكيه هي ناضيه، انا ما شاركتش معكم الطياب كله، الفيديو تيكون طويل. المهم هي.